سير عمر. هو السبب اخويا، جاني البارح هاد السيد. عطينا السمية ديالك عمر. عمر رشيد. عمر رشيد. اه. فين كتسكن السي عمر؟ كنسكن انا في زنقه 8، زنقه 26، رقم الدار 44. رقم الدار 44. المهم عاودنا على داك المشكل اللي وقع لك مع الناس اللي كارين لك. مشكل سيدي، ما كيسالني لا كرا لا والو، كيسالني هذا الشهر هذا ما بغاش يتخلص فلوسو. هذا البارح بالليل جا ما بغاش يتخلص فلوسو، قال لي خليتها الشهر الجاي. وجاني سيدي قال لي، دخلت انا وياه للدار، قال لي بغيت نهضر معاك. دخلنا، قال لي ودي بغيت نقول لك واحد القضية وحشمت. قلت له قول، ما كاين مشكل. قال لي ودي بغيت تدخل لي الدار. قلت له ودي انا فين غنمشي دابا؟ عطيني واحد الاجال ولا سمي دير معايا شي حل، ما كاين مشكل. دارك هادي، فين غنمشي دابا انا؟ قال لي ودي، قال لي لا هذا ماشي حل، انا بغيتها دابا. قلت له دابا فين غنمشي انا؟ الزنقة، الناس في الزنقة، ما يمكنش. قال لي سيدي، قال لي صافي من بعد نتفاهموا. قال لي عطيني نمرتك، عطيتها له. قلت له ودي انا غنمشي نقول ميم عند اختي نعيد معاها وغادي نرجع. قال لي راه بغيتك تجيب لي شي وراق. انت كيفاش؟ قال لي بغيتك تجيب لي شي وراق. صونا عليا مع 12 ديال النهار، قال لي واش كاين في الدار؟ قلت ليه كاين. جا لقاني واقف انا واحد المراة ساكنة الفوق كنهضروا على الورقة ديال الضو، راه حاضره هذيك المراة، حاضره. فاش جاو دخلوا وشدني من يدي وجرني، قال لي بغيت نهضر معاك. دخلنا سيدي للمراح، قلت اش كاين الحاج؟ قال لي حتى دخلوا عندنا سبعة ديال الناس، جوج ولادو ومعاهم ثلاثة اخرين والمراة وواحد اخر ما عرفاش كيجي لابس جلابه حمراء. دخلوا هذيك الجوج، دخلوا دفعوني تما. قلت له اش داك الشيء؟ واش الفوضى هذه؟ اش داك الشيء؟ قال لي لا ما باغيش تخوي الدار، غادي تخويها صح. قلت لي واش هادشي بلا قانون؟ غنوض نخوي الدار هكاك؟ شكون انت؟ ما كنعرفك كاع. قال لي انا ما كتعرفني غتعرفني. دخل دفعوني هذوك البيت، كوانساوني هذوك الربعه، هذوك الثلاثة الاخرين والمراة. شدوك ربطوك ولا شدوك؟ كتفوا لي يدي بربعه. وشدوني سيدي تما، واحد قال جلس ليا فوق ظهري هنا. واحد جاب موس، جاب واحد الجنويه كحلة، قال لي حيد نذبحو. جا هذاك الشيباني باهم، قال لي لا لا لا. هذا سيدي مشاو هذوك كيخرجوا في الحوايج، الشيباني والمراة ديالو كاملين تيلوحوا في الزنقة. صافي انا باش تسلت منهم جا واحد خوهم راه ساكن بواد داك سيركو الاخر، داك حمد. جا دخل قال لهم هادشي اللي كديروا ماشي معقول، شنو هو هادشي هذا؟ تا دوك البراش بداو كيهضروا معاه، سلت انا خرجت. هذا هو الحل اللي اسميتو. ما كانوا غادي ما عرفاش غيديروا هادشي الصراحة، قدروا يقتلوا بنادم هذوك كاع ويديروه في شي خمسة ويقول ليه ما كاين كاع هنا، ما عرفاش غيديروا هكذاك. ملي لاحوا لك المسائل ديالك فين مشيتي ملي خرجتي سلتي؟ مشيت للبوليس. ديكلاريتي للبوليس. مشيت لقيت الامن الوطني، لقيت واحد الضابط. قيد عندك، قيد عمر لك المحضر ديالك؟ ما قيدوا، ما عمر المحضر حتى جاو البوليس شافوا داكشي باش رجعوا الحوايج للدار. هذا رجعنا، هذا عمرو. المهم رجعوا الحوايج للدار ياك؟ اييه. ياك ما لقيتي شي حاجة ناقصه في ناقصه عندي، خاصني نمشيو ليا الفلوس. اييه. مشيت لي 2 مليون هذاك مليون و45 الف ريال كنت دايرة في واحد مليون و45 الف ريال. دايرة في واحد سميتو la trousse فيه شي سميتو شي. هاد 2 مليون و45 الف ريال فلوس كثيرة، ما كانش عليك تخليها في الدار، علاش خليتها في الدار؟ لا كان عليا نخليها في ندير. ما عندكش compte في البنك؟ ما عنديش، انا خارج برا وفيها ديال واحد اختي راه في قلمين فيا فلوس. شنو فلوس ديالاش؟ ديال شي حاجة؟ بعنا واحد الدار راه بعنا الناس كاملين. ولا بغيتي الوثائق ديال السيد اللي لما بعناها راه باقي حي. واخا ماشي مشكل. شنو ياك ما تعرضتي لشي ضرب؟ ياك ما تعرضتي؟ تعرضت هي للضرب من طبيعة الحال، الضرب والتكرفيس والخنيق، ما بقى على الموت. واش قال لك الناس ديال السلطات المحلية فاش دار المحضر؟ اول مرة قبل ما يديروا المحضر ولا تداروه؟ لا تداروه حتى مشيت. حتى هما ما عمروا المحضر، قال لك من بعد نهار الثلاث غادي جبنا شهادة طبية وندفع داك الشيء للوكيل وغادي ياخذ الاجراءات ديالو. واخا سيدي، شكرا سي عمر، ونتمناو خير ان شاء الله، ونتمناو بحال هادشي ما يبقاش يتكرر. ان شاء الله. نعم.